إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. معاشر المسلمين، يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون، واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا، وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. في هذه الآيتين معاشر المسلمين يأمر الله عباده المؤمنين أن يتقوه حق التقوى، وأن يستمروا على ذلك ويثبتوا عليه ويستقيموا إلى مماتهم، فإنه من عاش على شيء مات عليه. ثم بعد أن يأمرهم بالتقوى أمرهم الله سبحانه وتعالى بما يعينهم على التقوى، وهو الاجتماع والاعتصام بدين الله، وكون دعوى المؤمنين واحدة مؤتلفين غير مختلفين، فإن اجتماع المسلمين على دينهم واختلاف قلوبهم يصلح دينهم وبه تصلح دنياهم. وبالاجتماع معاشر المسلمين يتمكنون من كل أمر من الأمور، ويحصل لهم من المصالح التي تتوقف على الائتلاف ما لا يمكن عدها ولا حصرها من التعاون على البر والتقوى. كما أنه معاشر المسلمين بالافتراق والتعادي يختل نظامهم وتنقطع روابطهم، ويصير كل واحد منهم يعمل ويسعى في شهوة نفسه. وهذا هو المشاهد أيها الإخوة، فإن كثيرا حينما لا يجتمعون على كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم بفهم صحابة النبي صلى الله عليه وسلم والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين، يحصل الافتراق ويحصل الاختلاف ويحصل التشاقق بين المسلمين. وقد رأينا في كثير من البلدان يختلفون على أدنى سبب، وذلك بسبب عدم اجتماعهم على كتاب الله وعلى سنة رسوله صلى الله عليه وسلم. ثم ذكرهم الله عز وجل بعد أن أمرهم بالتقوى وأمرهم بالاجتماع، ذكرهم الله فقال: واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. انظروا أيها الإخوة، ها أنتم قد اجتمعتم في هذا المسجد من جنسيات مختلفة، أجناس مختلفة، وأعراق متشتتة، جمعكم الإسلام، جمعكم دين الله عز وجل، اجتمعتم بهذا الدين العظيم الذي جمعكم في مكان واحد. فالله عز وجل يذكر عباده بنعمته عليهم إذ ألف بين قلوبهم بعد أن كانوا أعداء يقتل بعضهم بعضا ويأسر بعضهم بعضا،
ويسرق كبيرهم صغيرهم، ويتقدم قويهم على ضعيفهم، فذكرهم الله عز وجل بهذه النعمة العظيمة. ما الذي جعلهم إخوانا؟ إيمانهم بالله واعتصامهم بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. فهو المنبغي علينا أيها الإخوة أن نجعل قائدنا وحاكمنا كتاب ربنا وسنة نبينا صلى الله عليه وسلم بفهم الصحابة والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. وليكن شعارنا: وتعاونوا على البر والتقوى، وفق سنة محمد صلى الله عليه وسلم سيد الخلق الذي قال: تركتكم على البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. والذي قال أيضا صلى الله عليه وسلم: عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين من بعدي، عضوا عليها بالنواجذ، يعني بالأضراس، من شدة التمسك لها. لأنه صلى الله عليه وسلم حذرنا من وجود الاختلافات، فقال: فإنه من يعش منكم فسيرى اختلافا كثيرا. فلما سألوه: ما توصينا حينما نرى هذه الاختلافات؟ قال: عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعدي. ولقد حذرنا الرسول صلى الله عليه وسلم من الافتراق، حذرنا منه أشد التحذير، وبين لنا أن الافتراق هو سبيل أهل الكتاب. فقال صلى الله عليه وسلم: افترقت اليهود على 71 فرقة، وافترقت النصارى على 72 فرقة، وستفترق هذه الأمة على 73 فرقة، كلها في النار إلا واحدة. فقال الصحابة رضوان الله عليهم: من هي يا رسول الله؟ حرصا منهم على طلب النجاة. فقال: من كان على مثل ما أنا عليه اليوم وأصحابي. إذن النجاة عباد الله بلزوم منهج محمد صلى الله عليه وسلم، والبعد عن كل أمر يخرج عن هذا الطريق. وقد كان النبي صلى الله عليه وسلم جالسا في أصحابه فقال: خط خطا في الأرض، وخط عن يمينه خطوطا وعن شماله خطوطا، ثم قرأ: وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل. قال: هذا صراط الله، وهذه السبل على كل سبيل شيطان يدعو إليها، من أجابهم إليها قذفوه في النار. من أجابهم واتبع هذه السبل وترك الصراط المستقيم فإنه يخرج عن نهج محمد صلى الله عليه وسلم. وأنتم والله أيها الإخوة في نعمة عظيمة، ما رأيته في هذا المسجد من ائتلافكم جميعا واجتماعكم الكبير والصغير من جميع الأجناس والأعراق. اجتمعتم محبة في الله وسيرا على الدين الصحيح. فالحذر أيها الإخوة من الافتراق ومن أي أمر يسبب الفرقة بينكم. ولا يكون الاجتماع أيها الإخوة إلا على دين الله وعلى سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، بها تجتمعون وبها تثبتون العدو. هذا والله هو الذي يسر المؤمنين، الاجتماع على كتاب الله وعلى سنة رسول الله بفهم الصحابة رضوان الله عليهم والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. لو أردنا الاجتماع بأي أمر آخر لما حصل هذا الاجتماع. لا يحصل الاجتماع إلا بهذا الأمر الذي أمرنا الله به. ولو جربتم لعرفتم، ولكن التجربة مضيعة والله أيها الإخوة. ولكن نعتبر بغيرنا من المساجد التي ربما وقع الشقاق فيها والاختلاف، فهذا يحثنا ويؤكد علينا أن نتمسك بحبل الله الذي أمرنا الله بالاعتصام به، ألا وهو القرآن، والاعتصام بسنة محمد صلى الله عليه وسلم. أيها الإخوة، شرع الله عز وجل على لسان رسوله محمد صلى الله عليه وسلم في ختام شهرنا زكاة الفطر، وهي واجبة على كل مسلم، الكبير والصغير والذكر والأنثى والحر والعبد. لحديث ابن عمر رضي الله عنه: فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم
فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم الفطر من رمضان صاعا من تمر أو صاعا من شعير على العبد والحر والذكر والأنثى والصغير والكبير من المسلمين، وأمر بها أن تؤدى قبل خروج الناس إلى الصلاة. وكان وقت إخراجها في زمن النبي صلى الله عليه وسلم قبل العيد، وأجاز النبي صلى الله عليه وسلم إخراجها قبل العيد بيوم أو يومين، فهي واجبة على كل مسلم إذا كان يجد ما يفضل عن قوته وقوت عياله يوم العيد وليلته، فيخرجها عن نفسه وعن من تلزمه مؤونته من زوجته وأبنائه. والحمل أيها الإخوة لا يجب الإخراج عليه أو لا يجب الإخراج عنه، إلا أن عثمان بن عفان رضي الله عنه كان يخرج عنه، وعثمان بن عفان رضي الله عنه من الخلفاء الراشدين الذين أمرنا باتباع سنتهم، ولكنها ليست بواجبة. وإخراج القيمة أيها الإخوة، إخراج قيمة زكاة الفطر أكثر أهل العلم على عدم إجزائه، لا بد من إخراجها طعاما، فمن أراد أن يخرجها فليخرجها طعاما، وإن أخرجها قيمة فليوكل من يخرجها له طعاما. ومن الأمور التي ربما تحتاجون إلى معرفتها في هذا البلد أنه ربما لا يوجد من تخرج إليه الزكاة في هذا زكاة الفطر، فإنها تخرج على الفقراء والمساكين كما جاء في حديث ابن عباس طعمة للمساكين. وقد يكون أيها الإخوة في هذا البلد من هو محتاج ولكن لا نعلم ذلك، لا نعرف حال من يحتاج في هذا البلد، فهذه أيها الإخوة وظيفتنا في التعاون على البر والتقوى. إن كنت تعلم فقراء محتاجون إلى هذه الزكاة في هذا المكان في هذا البلد فهم أولى، فعليك أن تعرف الإمام أو تعرف إدارة المسجد حتى يعتنون بهم ويهتمون لأمرهم، فإن هذا من التعاون على البر والتقوى. الحاصل أن أغلب المسلمين هنا لا يجدون من يحتاج فيخرجونها إلى خارج هذا البلد، وهو جائز على الأصح من أقوال أهل العلم، ولكن إن وجد هنا من هو محتاج فهو أولى. والإخراج أيها الإخوة، وحتى يصيب الواحد منا السنة في إخراج زكاة الفطر قبل العيد بيوم أو يومين، فإن رأى أن يرسل المال إلى من يخرجه طعاما في بلد آخر وأراد أن يفعل ذلك قبل العيد ب7 أيام أو 6 أيام أو 8 أيام فلا بأس، ويرسلها مالا إلى الوكيل الذي سيخرجها قبل العيد بيوم أو يومين. وكما علمت من الإخوة أنهم قدروا زكاة الفطر على الشخص الواحد ب75 كورونا. وإخراجها أيها الإخوة كما ذكرت إخراج القيمة أكثر أهل العلم على عدم إجزائه، أفتى به أبو حنيفة رحمه الله، ولكن أكثر العلم كما في حديث النبي صلى الله عليه وسلم أنه أمر بإخراجها صاعا من تمر أو صاعا من شعير، يعني يخرج طعام البلد، الطعام الذي يحتاجون إليه، ولا تخرج من القيمة. ومن أراد إخراجها من القيمة تبعا لأبي حنيفة له ذلك، ولكن السنة اتباع النبي صلى الله عليه وسلم. من أراد الأفضل والأحسن فعليه باتباع سنة النبي صلى الله عليه وسلم. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. تفضل.